بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله أوقاتكم أعزائي متابعي قناة الريم التعليمية. قبل ما نبدأ بدرسنا الجديد بحب لكم أنه في بأسفل الفيديو رابط لتدريبات القراءة والكتابة. طبعا نحن بنبدأ بحل تدريبات الكتابة بالأول وبعدين تدريبات القراءة. وما بنبدأ بحل هالتدريبات إلا بعد ما نتأكد أن نحن قدرنا نتقن الحرف بشكل جيد. قبل ما نبدأ ما تنسوا الضغط على اللايك وتفعيل زر الجرس ومشاركة الفيديو مع كل الناس اللي بتعرفوهم. أهلا وسهلا فيكم بالجزء الثالث من حرف الباء. الجزء الثالث من حرف الباء وهو الكتابة، طريقة كتابة حرف الباء. طبعا في الدرس في الجزء الأول والجزء الثاني من حرف الباء تعلمنا حرف الباء بالحركات القصيرة، وأيضا تعلمنا شكل حرف الباء، وأيضا تعلمنا حرف الباء مع التنوين. في الجزء الثاني تعلمنا حرف الباء مع المد. واليوم سنتعلم طريقة كتابة حرف الباء. لنرى الآن كيف نكتب حرف الباء. الآن لاحظوا معي، طبعا الورقة تكون مسطرة، ونبدأ بالكتابة من اليمين إلى اليسار. لاحظوا معي حرف الباء يبدأ من أعلى السطر قليلا ينزل إلى السطر، ثم نمشي على السطر تماما ثم إلى الأعلى. لاحظوا، نضع نقطة تحت حرف الباء، فوق حرف الباء هنا فتحة، فتحة فوق الحرف من الأعلى إلى الأسفل بشكل مائل. ب. نأتي الآن لكتابة حرف الباء أيضا، ولكن مع الضمة، من الأعلى أعلى السطر قليلا إلى السطر، ثم نأتي بالخط على السطر تماما. حرف الباء لا ينزل تحت السطر، ثم نصعد إلى الأعلى قليلا، نضع النقطة تحت حرف الباء ثم نكتب الضمة. لاحظوا الضمة عبارة عن دائرة صغيرة بهذا الشكل، ثم ننزل إلى الأسفل. بو. الآن حرف الباء مع الكسرة، من أعلى السطر قليلا إلى السطر، نأتي بالخط، يمشي هذا الخط على السطر تماما، ثم نصعد به إلى الأعلى قليلا، نضع نقطة تحت حرف الباء، ثم نضع الكسرة تحت حرف الباء بشكل مائل من الأعلى إلى الأسفل بهذا الشكل. ب. الآن حرف الباء مع السكون، من الأعلى أيضا قليلا، أعلى السطر قليلا، ينزل إلى السطر، ثم نلف على السطر تماما، ثم نصعد إلى الأعلى، نضع النقطة تحت حرف الباء، ثم نضع السكون فوق الحرف، السكون دائرة صغيرة فوق الحرف. ب. ب. بو. ب. ب. لنتعلم الآن طريقة كتابة حرف الباء في أول الكلمة، وفي وسط الكلمة، وفي آخر الكلمة متصل، وفي آخر الكلمة منفصل. لنرى الآن حرف الباء في أول الكلمة، يمسك بحرف بعده. لاحظوا، من أعلى السطر قليلا ينزل إلى السطر، ثم نلف خط على السطر، ولكن هنا لا نصعد إلى الأعلى،
يمسك هنا بحرف واحد، نضع النقطة تحت الحرف. هذا هو حرف الباء في أول الكلمة. الآن حرف الباء في وسط الكلمة. لنرى هنا خط، هذا الخط يعني أنه يمسك بحرف قبله. نمشي على السطر ثم نصعد قليلا إلى الأعلى ونعود من نفس الخط، ينزل إلى السطر ثم نمشي به على السطر بهذا الشكل. حرف قبل حرف الباء هنا وهنا بين حرفين. نضع طبعا النقطة تحت حرف الباء. الآن حرف الباء في آخر الكلمة ولكنه متصل. لنرى خط، طبعا هذا الخط يعني أن هناك حرف يمثل الحرف، ثم نصعد إلى الأعلى، نعود من نفس الخط من الأعلى إلى الأسفل، ثم نلف على السطر تماما، ثم نصعد قليلا إلى الأعلى ونضع النقطة. هذا هو شكل حرف الباء في آخر الكلمة متصل. الآن حرف الباء كامل منفصل بآخر الكلمة، أيضا من الأعلى قليلا إلى الأسفل، نمشي بهذا الشكل على السطر تماما، ثم نصعد إلى الأعلى، نضع نقطة. هذا هو شكل حرف الباء. الآن سنتعلم طريقة كتابة حرف الباء مع المد. مد بالألف، مد بالواو، مد بالياء. لنرى. لنبدأ. حرف الباء طبعا هنا من أعلى السطر يأتي على السطر، ثم نمشي به قليلا. الآن نصعد بالألف، نصعد بألف المد من الأسفل إلى الأعلى، نضع نقطة تحت الحرف وفتحة فوق الحرف، فتحة بشكل مائل من الأعلى إلى الأسفل بهذا الشكل. با. الآن سنكتب حرف الباء مع المد بالواو. لاحظوا من أعلى السطر قليلا إلى السطر، ثم نمشي إلى السطر تماما ونكتب الواو بشكل دائرة إلى الأعلى، نلف بهذا الشكل ثم ينزل إلى الأسفل. نضع النقطة تحت حرف الباء ثم نضع الضمة أيضا بشكل دائرة صغيرة بهذا الشكل، تلف بهذا الشكل ثم إلى الأسفل قليلا. بو. الآن حرف الباء مع المد بالياء. لنرى من أعلى السطر قليلا يأتي إلى السطر، ثم نمشي نصعد إلى الأعلى لنكتب حرف الياء. إلى الأعلى نعود من نفس الخط، ننزل نلف على السطر تماما، نضع نقطة تحت حرف الباء. هذا حرف الباء وهذا حرف الياء، نقطتان. نضع كسرة تحت حرف الباء، كسرة من الأعلى إلى الأسفل بشكل مائل. بي. لاحظوا بي، هنا المد بالياء. الآن شكل آخر للمد بالياء. لاحظوا من أعلى السطر قليلا
ننزل إلى ما قبل السطر، نمشي، ثم ننزل إلى الأسفل بشكل مائل من الأعلى إلى الأسفل بهذا الشكل، ثم بشكل دائري بهذا الشكل يمسك بالسطر. نضع نقطة تحت حرف الباء ونقطتان تحت حرف الياء. نضع الكسرة تحت حرف الباء من الأعلى إلى الأسفل. بي. أصبح لدي الآن با، بو، بي. الآن سنتعلم كلمتان فيها حرف الباء، كلمة باب وكلمة بابا. لاحظوا معي، با طبعا تعلمنا كتابة حرف الباء مع المد بالألف، با من أعلى السطر إلى السطر، ثم ننزل نلف بهذا الشكل على السطر، ثم نصعد بألف المد من الأسفل إلى الأعلى. نضع نقطة تحت الحرف وفتحة فوق حرف الباء من الأعلى إلى الأسفل بشكل مائل، ثم نكتب هنا با، ب، لنكتب حرف الباء منفصل من الأعلى إلى الأسفل. نمشي ثم نصعد إلى الأعلى قليلا ونضع النقطة. طبعا لا نباعد بين الحروف، باب، باب. الآن سنكتب كلمة بابا، با من أعلى السطر يأتي إلى السطر تماما، ثم نمشي إلى السطر، نصعد بالمد بالألف من الأسفل إلى الأعلى، نضع النقطة وفوق حرف الباء فتحة من الأعلى إلى الأسفل بشكل مائل. أيضا باء أخرى مع المد بالألف من الأعلى إلى الأسفل، ثم نلف ونصعد بألف المد من الأسفل إلى الأعلى حتى يمسك بالسطر. ثم نضع النقطة تحت حرف الباء والفتحة بشكل مائل من الأعلى إلى الأسفل. بابا. أصبح لدي باب، بابا. إلى هنا أعزائي نأتي إلى نهاية هذا الدرس. بتمنى أنه يكون الفيديو عجبكم، وإذا عجبكم ما تنسوا دعم القناة والاشتراك بها ومشاركة الفيديو مع كل الناس اللي بتعرفوهم واللي بتحبوهم. تابعوني بدرس جديد وحرف جديد.